فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. سبحان الله. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. سبحان الله. कहें जी सुभान अल्लाह। سبحان الله. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا واذكر اسم ربك سبحان الله. سبحان الله. ما شاء الله. بارك الله. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. فاصبر لحكم ربك
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا إن هؤلاء يحبون العاجلة إن هؤلاء يحبون سبحان الله. الله أكبر. بارك الله بارك الله. نحن خلقناكم